كمية مليحة من عصير البرتقال غير بزوج حبات شينه. عندي زوج حبات برتقال، نحي لهم ال zeste، نزيد له كاس سكر وباطا ياغورت اي ذوق، نخلطهم ملح. نقشر التشينه ونحي لها كامل القشرة البيضاء ونقطعها ونزيدها للخليط. نزيد كاس ماء ونميكسي. نجوزو على الصفايه ونزيد الكاس الثاني تاع الماء، ومن بعد الكاس الثالث تاع الماء، وفي الاخر نزيد الكاس الرابع ونخلط مليح. نتحصلوا على عصير هايل والقوام روعة. نفرغه في قرعة. تحصلت على 1.25 لتر من عصير البرتقال. نحطه في الثلاجة يبرد، وشوفوا معايا كي نسربي في الكاس، القوام هايل والطعم ولا أروع.